مرحبا ويعطيكم ألف عافية. اليوم رح أعمل معكم معجنات تركية وهي الطزلو كرابية بمكونات كتير سهلة وبسيطة وموجودة بكل بيت. تابعوني لنهاية الفيديو. رح أبدأ بالمقادير: 125 جرام من الزبدة اللينة الطرية بدرجة حرارة المطبخ، أي نوع زبدة متواجدة عندكم استعملوها. نص كاسة من الزيت النباتي، معلقة خل، أي خل متواجد عندكم استخدموه. هون عندي بيضة، فصلت الصفار عن البياض وراح أستخدم البياض. ظرف من البيكنج باودر 11 جرام، معلقة سكر، معلقة ملح. بحرك المواد اللي ضفتها كلها مع بعضها مشان تصير هيك عندي على مزيج كريمي. عندي هون مقدار الطحين 2.5 كاس، كمان بنزلهم على مراحل. مثل ما بتعرفوا الطحين، كل طحين بختلف استيعابه للسوائل. نزلت كل كمية الطحين 2.5 كاس، وهلأ هيك ببلش كلها بلم العجينة لازم تكون كتير طرية مثل ما واضح معكم. أنا هون بدي أستخدم الصواني الألمنيوم، وحطيت بأرضها ورقة زبدة كمان. طريقة التشكيل كتير سهلة. باخد هيك قطعة، طبعا بفضل تكون القطعة كتير صغيرة لأني شوي رح تنفش بالخبز. بهذا الحجم. خلصت الكمية، وهون الصفار البيضة اللي تركته على طرف رح أدهن فيه وجه الغريبة. طبعا هون بتركيا بيقولوا يعني كل نوع معجنات بيقولوا عليها غريبة. وبالشوكة هيك بس بنزل، بعمل مثل رسمة. طبعا هي المرحلة فيكم تستخدموه قبل ما ندهن البياض أو بعد، ما في مشكلة. رح أرش سمسم أبيض على قطع الغريبة. ورح أعمل قسم كمان، أخلط حبة سودا وسمسم.
درجة الحرارة راح تكون على 180. أخدت معي 30 دقيقة. بنحطها على الرف أول رف، وهيك صارت جاهزة. راح أدخلها الفرن. صارت عندي هون الغريبة جاهزة، ما شاء الله ريحتها معبية البيت. طبعا كتير طيبة هيك المساء مع كاسة شاي بهالأجواء الباردة. بنصحكن تجربوها. إذا عجبكن الفيديو لا تنسوني باللايك، الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس ليصلكن كل جديد القناة. شكرا لحسن المتابعة، وانتظروني فيديوهات جديدة إن شاء الله.